لو معاك ايفون او بتفكر تجيب ايفون اصلا فالفيديو ده مهم جدا ليك. هكلمك عن اغلب التفاصيل والمشاكل اللي بتواجهنا كمستخدمين ايفون او هتواجهك انت كمستخدم ايفون لما تشتري الايفون بديهيا يعني. كمان هنعرف مع بعض حلول لكل المشكلات دي وازاي نقدر نتغلب عليها. ده كده عظمه قوي. ده كده عظمه قوي. عايزك تركز معايا كويس جدا في كل تفصيلة هقولها عشان تستفيد بأكبر قدر ممكن، ويلا نبتدي بأهم التفاصيل بس بعد الانترو. اول مشكله بتواجهنا كمستخدمين ايفون وهي الرقم بتاع البطاريه. الرقم ده لو قل بحس ان روحي طلعت معاه، اللي هو انا مش قادر اعيش بعد كده، لدرجه ان في مستخدمين كتير بيبيعوا الايفون بسبب ان الرقم بتاعه قل. يقول لك رقم البطاريه قل فالبطاريه باظت فيلا نروح نغيرها، تكلفه على الفاضي. ولكن الحقيقه عكس كده تماما. الرقم ده ما هو إلا لعبة نفسية من أبل عشان تقنعك إن أنت تغير البطارية كل شوية فيبقى ربح ليهم، فيبقى كسب منك كتير. تخيل كل شوية مثلا كل سنة أو سنة ونص أو حتى سنتين يقلل لك رقم البطارية بتحديث ينزلهولك، فأنت هتروح تغير البطارية خوفا من إن البطارية باظت والبطارية بقت وحشة. ده في ناس وصلت إنها بتقيم سعر الآيفون على أساس البطارية، لو رقم البطارية قليل يقلل في قيمة الموبايل، والكلام ده غير منطقي تماما. الحالة الوحيدة اللي أغير فيها بطارية الآيفون لما ألاقي كفاءة الاستخدام بتاعتي قلت. كنت مثلا بستخدمه 8-9 ساعات في اليوم، بقيت بستخدمه بس 5 ساعات في اليوم والبطارية هتفصل. في الحالة دي أقول لك روح غير البطارية، لكن غير كده ما تغيرهاش. حتى لو الرقم عندك قل ل 60 أو 50 ما تشغلش بالك ولا تركز معاه نهائي. يعني عندك مثلا التليفون ده بطاريته 50 أو 45، يعني ينجح بدرجات الرأفة بس شغال أو فيه صحة يعني. 1 hour later. هو بيشتغل هو مش شغال دلوقتي، يعني بيحاول يشتغل بس يعني بيأدي. هو ليه فترة تقريبا 5 سنين، فالحمد لله هو صامد 5 سنين اصلا، كويس ان هو لسه بيشتغل. هو بس البطارية بقت بتسرب. طب يعمل طول الاستخدام، يعني واحد بيستخدم التليفون طول اليوم فاكيد ان البطارية هتتهلك. الغريب اكتر في الموضوع ده وبعد ما بحثت في مستخدمين الايفون لقيت ان انت لما بتنزل تحديث النسبة بتقل. طب النسبة قلت ليه؟ هل مثلا اتقمصوا منك؟ البطارية زعلت منك؟ حاجة غريبة، ازاي هتقل من تحديث؟ يعني تقل من الاستخدام، من سوء الاستخدام مثلا. لكن واحد محافظ عليه، بيحافظ عليه جدا، زي يعني بيشحنه شحن كويس مش بيهمل فيه، النسبة تقل ليه من تحديث؟ ليه انزل تحديث قريب الاقي النسبة قلت 2%؟ ازاي بقى؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. يعني اسأل كده حد من مستخدمين الايفون اللي بيحدثوه اول باول، هتلاقي بيقول لك اخر تحديث النسبة قلت 2 ل 3% في تحديث واحد. يعني انت في السنة لو نزلت مثلا 5-6 تحديثات 10-15% طاروا منك وانت لسه بتسمي الله. ده كده عظمه قوي. ده كده عظمه قوي. كان اغرب موضوع بشوفه على الجروبات بتاعه الفيسبوك ان انا بلاقي ناس كتيره عايزين يبيعوا الايفون بتاعهم او يروحوا يغيروا البطاريه لمجرد ان هو قل. كان 100% فبعد مثلا شهرين 3 5 6 شهور بقى 95%، فقول لك هروح ابيعه. لا انت كده في حاجه هنا، الدنيا هنا ايه يعني؟ مش فاهم. يعني هتروح تبيع ايفون انت جايبه بالوفات عشان بطاريه قلت، عشان رقم اهبل ملوش اي لازمه قل؟ انت فاهم كويس ولا ايه؟ فاهم كويس؟ طيب لو انت بتخاف من نقطة الارقام كده هات اندرويد احسن وريح دماغك. ما تجيبش ايفون وتخليه يتحكم فيك، اوعى تخلي الموبايل يتحكم فيك يبقى هو اللي بيتحكم فيك وفي اعصابك، ولو قل ابقى تعبان وحالتي النفسية وحشة. لا، انت اللي بتملك التليفون مش هو اللي بيملكك، خلي بالك من النقطة دي. نصيحة مني ليك، اتعامل مع الايفون على انه ايفون مش حاجة بتمتلكك. لما تتعامل معاه على انه تليفون عادي هتستريح نفسيا. لو اتعاملت معاه على انه هو اللي بيملكك هتقعد كل شوية نسبة تقل، اصل هنا مش عارف ايه، اصل دي مش عجباني، اصل مش عارف ايه، هتفضل طول حياتك جايب ايفون ومتضايق. وعن تجربه ناس كتير اعرفهم بيفضل مركز في تفاصيل الموبايل فبيتضايق. لا، انت جايب التليفون عشان تتبسط وتفرح نفسك، ترفع عن نفسك، فرفع عن نفسك وانسى اي حاجه تاني، ما تركزش في تفاصيل عشان تعيش مرتاح وسعيد. عارف ان ممكن اكون طولت في نقطه البطاريه دي، بس عشان صدقوني انا تعبت نفسيا من الناس اللي بتبيع الايفونات دلوقتي. بلاقي ناس كتير جدا بتبيع الايفون بسبب نقطه البطاريه، فكان لازم اتكلم عن النقطه دي جدا، وخصوصا اني ما لقيتش ناس كتير اتكلموا عن النقطه دي. انا عايز اقول لك كلمه واحده كفايه، واستمتع بالتليفون بس. نقطه تانية مهمه جدا كانوا بيتكلموا عنها مستخدمين الايفون باستمرار، لما باجي اصور مثلا في اضاءه مثلا او كده بلاقي الكاميرا منغمشه، بلاقي في نور شديد في الكاميرا، بلاقي الصوره فاتحه زياده عن اللزوم، بلاقي اضاءه شديده قوي جايه في الصوره مبوظه الصوره كلها. الحل بسيط جدا، هتجيب منديل او كم التيشيرت مثلا وتمسح الكاميرا بقت نظيفه.
امسح الكاميرا وخليك شخص نضيف. لما انت تيجي تصور حاول تنظف الكاميرا الاول. طبيعي انا بستخدم التليفون سواء بجراب او من غير جراب، الطبيعي ان ايديا تيجي على الكاميرا كده اهو، ماسك التليفون مثلا ايديا جت على الكاميرا، اول ما هاجي اصور اروح ماسح الكاميرا كده وابتدي اصور، الاقي الكاميرا طالعه واضحه والصور طالعه نقيه ومميزه جدا، ما فيش اي مشكله ولا اي عيب. يعني خلي بالك ده مش عيب في التليفون، ده عيب منك انت. وحاجه مهمه جدا، لو انت جايب سكرينه حاططها على الكاميرات عشان خايف مثلا ان هي تتكسر او كده، شيل السكرينه لو هي مطلعه صور وحشه. اما لو السكرينه نظيفه والصور طلعت كويسه مفيش مشكله. الحاله الوحيده بس اللي هتشيل فيها السكرينه لو انت حاطط سكرينه تعبانه شويه او سكرينه بتشبر الكاميرا، ما تطلع الصور كده مش طبيعيه. بس لكن غير كده استمتع بيه. بما انك وصلت لحد هنا ولسه بتشوف الفيديو ومتابعني، فما تنساش تعمل متابعه واشتراك عشان يوصلك كل جديد وتكون متابع كل حاجه اول باول، عشان طبعا تشجعني ان انا استمر واوصل لحاجه اعلى ان شاء الله. وطبعا كل ما اوصل لحاجه اعلى ليكم هدايا ان شاء الله، يعني دي حاجه معروفه. نصيحه ليك مهمه جدا، ما تخليش الايفون يتحكم فيك. هتلاحظ انها زي النصيحه الاولى ولكن دي مختلفه تماما. ما تبقاش ماشي بتتفشخر بالايفون اول ما تجيبه، وبص يا جماعه الايفون، بص يا فقراء الايفون اهو، بص بتصور ازاي. لا، ما تخليش الموبايل ده يتحكم فيك، لا خليك انت تستخدمه استخدام عادي. انا معايا ايفون بس بتصور بيه عادي، مش بتمنظر بيه قدام الناس. مش طول ما انا ماشي ماسك الايفون كده وبص يا جماعه التفاحه حلوه، التفاحه اهي، لا مش كده. فكرتوني بالايفون 8 الله يرحمه الله يمسيه بالخير، لما كان عايش، هو كان عايش يعني بس هو دلوقتي قطع ميه ونور، بس لما كان عايش على ما اتذكر في 2018 اول ما جبته كنت بمشي بفشخر فيه في كل مكان. امشي كده لازم نبين التفاحه، واهم حاجه ما نحطش جراب، لازم التفاحه تبان ولازم ظهر الايفون يبان ولازم شكله من قدام يبان، ما ينفعش تحط عليه اي جرابات، ما ينفعش تحط عليه اي حاجه. فكنت بمشي اتصور بيه في كل حته، والناس عارفه طبعا ان في الوقت ده ما كانش فيه الايفونات منتشره زي دلوقتي. اللي كان بيجيب ايفون في الوقت ده يا اما واحد وارث يا اما واحد غني، بس هو الحمد لله جبناه كده جت معانا. الوقت ده لما كنت بمشي بتصور بيه كتير ما كانش في حد معاه الايفون، كان قليل جدا اللي بيجيب الايفون، يعني كان نادرا لما حد يجيب الايفون يقولوا ده واحد بقى غني ووارث معاه فلوس قد كده. بس طبعا ما كانش في الكلام ده، يعني تقصير بقى الحاجات دي. وقتها افتكر ان انا في يوم كده وريته لمجموعه من الناس بدون ذكر اسماء ربنا يسامحهم يعني. المهم ان التليفون تاني يوم قطع ميه ونور، قعد يوم كامل ما بيشتغلش ما بيشحنش ما فيش. انا مش عارف والله، مش عارف انا يعني اعيط ولا اعمل ايه. يعني واحد دافع فلوس كتير في ايفون وتاني يوم يصحى يلاقيه ما بيشتغلش، عارف انت صدمه كده اللي هو مش عارف اعمل ايه. بس الحمد لله ربنا كرمه بعد يومين اشتغل، يعني الحمد لله. انا حمدت ربنا ساعتها وكنت هتجنن، التليفون اشتغل اخيرا يعني. لا دي عين اكيد. فنصيحه يعني ما تعملش زي كده، لا هتندم كتير. نصيحه مهمه ودي هتكون اخر نصيحه ليك، ما تروحش تشتري بالايفون بالقسط. يعني نظرا للاوضاع اللي احنا فيها السيئه دلوقتي، انت ممكن بنفس قيمه الايفون دي تروح تجيب ليك حاجه، تعمل مشروع مثلا. ما تروحش تجيب مثلا ايفون ب 50 60 الف قسط وتقعد تدين بيه سنتين 3 4 5، يكون ايفون تاني نزل تكون انت نسيت اصلا الايفون اللي معاك، فتفضل في دوامه الدين، تشيل ده تحط ده تشيل ده تحط ده في القسط، فهتلاقي نفسك دخلت في دوامه مش هتطلع منها. فلو انت شخص مقتدر وربنا كرمك تعرف تجيبه حتى لو تجيب نص ثمنه هاته، لكن هتبتدي من الاول خالص قسط وتقعد تقسط سنين، هتلاقي الدنيا عندك اتراكمت عليك والديون زادت عليك والدنيا هتبقى صعبه. وكمان لما تفكر تجيب الايفون فكر ان كل ميزه فيه بفلوس، الضغط كده بفلوس، التركايه بفلوس من جوه. لو عايز تسمع اغنيه بفلوس، عايز تنزل مثلا حاجه تطبيق مثلا في ميزه مثلا بفلوس، حتى الصيانه بتاعته غاليه عن التليفونات العاديه. انت هتلاقي نفسك ان انت عمال تكب عليه زي العربيات مثلا الغاليه. العربيات الغاليه كل صيانتها غاليه جدا، فيا اما معاك فلوسها وتعرف تصينها كويس بفلوسها، يا اما ما تجيبهاش من الاساس، هات حاجه على قدك من الاخر كده. الكلام ده ما يزعلش. معاك المقدره تجيب هات، ما معكش المقدره ما تجيبش من الاساس. ان انت تعمل حسابك ان كل حاجه هتعملها بفلوس، ما فيش حاجه ببلاش. زي كمان في نقطه لازم تخلي بالك منها، احنا كمصريين بنحب ننزل البرامج اللي كلها بتراك. انا انزل مثلا اي برنامج بفلوس بتراك، فانت خلي بالك ان ده ما فيهوش الميزه دي، يعني هتنزل بطريقه حلال من اب ستوريا مش هتنزل خالص، فخلي بالك من النقطه دي. ما فيهوش بقى ميزه ان انت ممكن تنزل من جوجل، هيرفض، وانا جربت كتير ورفض. يعني في حل وحيد بيخليك انت تقدر تنزل اي تطبيق انت عايزه من جوجل، ولكن للاسف بتفقد كل خدمات الايفون، بيبقى حديده، ما تقدرش تصينه، ما تقدرش تعمل فيه حاجه، مش بينزلك تحديثات. فليه تحط نفسك في النقطه دي؟ فليه كل اللفه دي؟ انت شخص عايز تشتغل بتراك بقى وشغل المصريين زينا او شغل العرب عامه مش المصريين بس، اشتغل باندرويد. عايز تشتغل بقى شغل حلال ومعاك فلوس وتعرف تقضي احتياجات وتعرف تصرف عليه كل شهر، اشتغل بالايفون عادي جدا، هات الايفون ولا اقول لك اي حاجه. اعتبر النصيحه دي ما قلتهاش، ولكن نظرا لان الظروف الاقتصاديه هنا مش افضل حاجه، فانتوا عارفين طبعا اللي بيجيب الايفون بيتضلع في سعره جدا، بيتضلع في اقساطه جدا. ونصيحه كمان ودي اخر نصيحه، لما تيجي تجيب الايفون خلاص انت متاكد ان انت هتجيب الايفون، لو هتجيبه من بره مثلا اتاكد انه مش شريحه اي سيم. احنا في مصر ما عندناش اي سيم، احنا في مصر نانو سيم فقط. خلي بالك لو انت او شخص هيجيب لك من الامارات مثلا او السعوديه زي المعتاد زي ما المصريين كلهم بيعملوا، اتاكد انه بينزل بشريحه نانو سيم عشان ما تخسرش الموبايل ده. في ناس كتير عملوا كده وخسروا، حرفيا بيبيعوا
هتبيعه برخص التراب لان محدش في مصر بيستخدمه. بس يا سيدي دي اغلب النصايح اللي انا حاولت الخصها واجيبها لك من تجربه مستخدم ايفون تقريبا قرابه ال5 سنين مثلا من 2018. والخمس سنين مع اني مش بحب الايفون اصلا، انا ما بحبش الايفون ولا بحب استخدمه، بس كتجربه حبيت ان انا اجربها. فاتمنى ان انت تكون استفدت من الفيديو واستفدت من النصايح دي باكبر قدر ممكن. اتمنى اكون قدرت اوصل لك المعلومه بطريقه سهله وبسيطه ومباشره وتكون استفدت جدا وتعرف تحكم بنفسك بعد كده. واتمنى تركز على نقطه البطاريه، نصيحه ركز تاني على نقطه البطاريه عشان دي بتفرق في حياه ناس كتير جدا من مستخدمين الايفون. ما تنساش طبعا تتابعني على الاربع منصات: الفيسبوك، اليوتيوب، الانستجرام، التيك توك. بنزل عليهم حاجات مختلفه في مجال التكنولوجيا عامه، طبعا كلهم بنفس الاسم واليوزر نيم تيرو ميرو ونفس الصوره. بنزل عليهم حاجات مختلفه ومميزه عشان تواكب كل حاجه بتحصل حوالينا وتكون متابع كل حاجه جديده. طبعا لو محتاج اتكلم عن تليفون معين او مقارنه بين تليفونين مثلا او كذا تليفون زي ما انت عايز انا معاك. لو مقارنه بسيطه طبعا بنزله في الكومنت عادي، لو مقارنه كبيره شويه بنزلها في الفيديو عشان تكون مفصله زي ما انتوا بتشوفوا في الفيديو كده. لو انت محتاج اي حاجه في التليفونات ابعت لي في اي وقت هتلاقيني معاك على طول. لو محتار طبعا في تليفون معين مش عارف تجيب ايه من ايه، معاك مثلا فلوس معينه ومش عارف تجيب بيها ايه، ابعت لي ونتناقش ونشوف ايه الافضل في السعر ده او الميزانيه دي. حقيقي مبسوط جدا ان انت لسه بتتابعني، واتمنى طبعا تقول لي رايك كمستخدم ايفون للنصايح دي. هل شايف مثلا انها فادت معاك او اثرت معاك او فادتك اكتر، ولا شايف انها حاجات بسيطه مثلا؟ ولو انت لسه مش مستخدم ايفون وبتفكر تجيب ايفون قول لي برضو ايه رايك. هل شايف مثلا النصايح دي غيرت وجهه نظرك ولا شايفها حاجات عاديه، ولا شايف مثلا ممكن تكون اثرت حبه بسيطه في رايك؟ وقول لي بعد النصايح دي حابب مثلا تجيب ايفون برضو ولا غيرت رايك مثلا في تليفون تاني؟ مع العلم ان النصايح دي مش بتكررك في الايفون، انا بوضح لك الصوره الكامله لمستخدم الايفون عشان ما تجيبش التليفون وتتخدع فيه. اتمنى ما اكونش طولت عليكم النهارده، وحقيقي مبسوط جدا ان انت لسه بتشوفني لحد دلوقتي. مبسوط بكل الناس اللي شافوني حتى لو وقت بسيط من الفيديو، بس حقيقي شرفتوني ونورتوني جدا، واتمنى اشوفكم جميعا على خير ان شاء الله. سلام.